السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صوابع الجلاش بطريقتي الخاصة. طبعا 99.9 من الناس بتحب صوابع الجلاش زي بتاع الحلواني، بتبقى صوابع كبيرة كده وسمينة وحلوة. أنا طبعا بحبها زي صوابع محشي الكرنب زي ما انتم شايفين كده. محشي الكرنب طبعا بالكنافة والمكسرات. فعلا فعلا لما تشوفيها من بعيد تحس ان هي صوابع محشي كرنب، لكن هي في الحقيقة صوابع جلاش. تعالي شوفي عملتها ازاي بالطريقة سهلة وسريعة، وكمان صغيرة ورفيعة كده زي صوابع المحشي، غير الصوابع الجلاش الكبيرة اللي هي اللي احنا متعودين عليها يعني في المحلات بتاع الحلواني، اللي ماما مامتي ومامتك وستي وستك بيعملوها واحنا متعودين عليها طبعا في بيوتنا انها بتبقى كبيرة شوية. انا عملتها رفيعة بالشكل ده، وخليكي معايا وما تسرعيش الفيديو وما تقلبيش وركزي معايا في الطريقة. انا معايا معلقتين سمنة او زبدة على النار في صينية، وهتنزلي بالكنافة. طبعا انتي فرقاها جدا ومقطعاها كويس، او ممكن تفرميها في كبة، بس هي كانت معايا في الفريزر ففركتها على ايدي، اتفركت معايا بسرعة. المهم يا ستي هتفضلي تقلبي تقلبي في الكنافة في جوه السمنة لحد ما الكنافة تدي معانا اللون الذهبي الجميل اللي احنا متعودين عليه. كلنا ستات بيوت وعارفين طبعا لون الكنافة اللي هي ما تبقاش محروقة، يعني تبقى غامقة وما تبقاش فاتحة جدا. هي انا عايزة درجة كمان اغمق من كده. تمام، انا كده هرجعها تاني، اديها تقلبتين على النار وهرجع تاني. بعد ما قلبتها شوية على النار، طبعا هي اغمق من كده، لكن الكاميرا هي اللي مفتحة الصورة. تمام. عملت ايه تاني؟ دلوقتي طبعا هحط اي مكسرات انت عايزاها. انت تحطي اي مكسرات، انا كان عندي فول وجوز هند، انت عندك اي مكسرات تانية. هتحطي مثلا لوز، هتحطي بندق، هتحطي اي حاجه انت عايزاها. تمام. بس المهم عندي، وممكن تسيبيها كده، بس المهم عندي اللي هما معلقتين السكر المعقود من سكر الكنافه. طبعا انت عقداه من قبل كده، هتحطي 3 4 معالق على الكميه دي. بعد ما حطيت، لو انت مش عندك او لو انت مثلا حابه تحطي عسل ابيض هيبقى كويس جدا، افضل يعني من السكر المعقود بتاع الكنافه. هتجيبي بقى السمنة وتحطي عليها رشة بيكنج باودر صغيرة جدا جدا. هتضربي السمنة كويس مع البيكنج باودر، وبعدين هتجيبي الجلاش بقى انتي على حسب الرغبة، في جلاش سايب، في جلاش كده. انا طبعا جايبة انصاص، بحب اجيب انصاص عشان لو حبيت اعمل كميات قليلة الباقي ما يبص معايا يعني. هتقطعيها زي صوابع الكرنب بالشكل ده كده. يعني ايه زي صوابع الكروم؟ يعني هتقطعيها زي كأنك بتوضبي ورق المحشي عادي خالص. تمام. وهتفردي بقى 3 4 ورقات على بعض او ورقتين على حسب سمك الصباع ما انت عايزاه، بس الافضل يبقى ورقتين 3 4 ورقات مثلا في الحدود دي. لو انت زودتي عن كده تلاقيه بيشد من جوه كده ومش حلو، ولو انت قللتي عن كده هيتحرق منك وهيبقى مش كويس. فتلات اربع ورقات فوق بعض كده، وبعدين تدهني دهنه من الزبده مع البيكنج باودر، وبعدين هتحطي شويه من الكنافه وهتلفي لحد ما تكملي باقي الكميه اللي عندك. طبعا انا لفيت كل الكميه اللي عندي دي نص كيلو، يعني لفه نص كيلو. كنت هقولك ايه تاني؟ تحاولي ان انت تفردي الحشو في الورقه من اولها لاخرها، يعني ما تحطهوش في نص الورقه وتسيبيه. طبعا هتدخليها على نار هاديه الفرن. طلع معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، حاجه كده جميله جدا جدا. اتمنى ان يكون الفيديو خفيف على قلبكم وما اكونش برغي كتير برضو، واكون بوصل المعلومه بخير الكلام ما قل ودل. تضغطوا لي لايك وتشتركوا في القناة، وكمان تفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا اشعار بكل فيديو جديد بنزله. زي ما انتوا شايفين القاع الجلاش من تحت لونه جميل جدا، واخد لون حلو من على الوش، واخد اللون الذهبي. السكر مش كتير قوي ومش قليل قوي، يعني حاجة كده حلوة، يبقى خفيف. ايه تاني؟ ان هو الحشو زي ما انتوا شايفين اهو. طبعا الكنافه انا كنت محمراها نص تحميره كده حلوه، واخده اللون الذهبي، فهي ما اتحمرتش زياده عن كده، احتفظت طبعا بلونها. لان انا انتي بتسوي الجلاش نفسه، الكنافه ملهاش علاقه بالموضوع، لان الكنافه تبقى جوه الجلاش، يعني النار مش بتاثر فيها خالص. هتحطي بقى كميه السكر اللي انت عايزاه، احنا بنحبه مقرمش كده، مش بنحب السكر فيه كتير يعني.
ايه تاني كنت هقول لكم، لو انتوا عايزيني مثلا انزله على الواتس، او حد مثلا عايز يعرف اسم الجروب اللي انا بنزل عليه الوصفات، يكتب لي تحت في التعليقات وانا هبعت له اللينك بتاع الجروب. اشوفكم في فيديوهات جاية كتير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.